نهاية أبرهة. كانت المحاولة لإنهاض الفيل مستمرة، وفجأة أتت أسراب كثيرة من الأبابيل من جهة البحر مثل جراد منتشر. وفي الجانب الآخر دخل عبد المطلب الحرم وأمسك بسلسلة باب الكعبة ودعا بالنصر على أبرهة وجيشه قائلا: اللهم إني أحمي قافلتي فاحمي بيتك. ثم أخذ قومه معه إلى جبل حراء، لأن ظنهم كان أنهم لن يقدروا على مواجهة أبرهة. في هذه الأثناء وصلت الأبابيل التي كانت أكبر من العصفور قليلا، في منقار كل واحدة 3 قطع من الحجارة، ومن سقط عليه ذلك الحجر تقطع جسده إلى نصفين. وكان حال أبرهة أنه كان يهرب وأعضاء جسده تتساقط واحدا تلو الآخر. على الجانب الآخر كان عبد المطلب ينتظر متى يقع الهجوم، ولكن لم يدخل أي جيش إلى مكة، فنزل من جبل حراء ليعرف الخبر، فرأى أن الجيش كله قد تدمر. ولد نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بعد هذه الواقعة بأشهر قليلة، والبيت الذي ولد فيه كان قريبا من جبل الصفا. في هذه المناسبة صرخ الشيطان صراحا شديدا، وذكر في التفسير أن الشيطان صرخ 4 مرات، الأولى حين لعنه الله، والثانية حين أهبط إلى الأرض، والثالثة حين ولد النبي صلى الله عليه وسلم، والرابعة حين نزلت سورة الفاتحة. روي عن عائشة رضي الله عنها أنه لما جاءت تلك الليلة التي ولد فيها محمد صلى الله عليه وسلم، قال عالم يهودي لقريش: إن خاتم النبيين لهذه الأمة يولد اليوم ولن يرضع لمدة يومين. وهذا صحيح، فالنبي صلى الله عليه وسلم لم يرضع لمدة يومين. وخاتم النبوة ستكون عند كتفه المبارك، وسيكون عليه شعر كثير. فلما علم من بعض الناس أن مولودا قد ولد عند أحدهم اليوم، وصل ذلك اليهودي إلى باب السيدة آمنة، فأتى الناس بذلك الطفل، وبمجرد أن رفع الثوب عن كتفه سقط مغشيا عليه. وبعد أن أفاق أخبر أنه غشي عليه لحزنه أن النبوة انتهت من قومه، وقال: والله هذا هو نبي الله، هذا الطفل سيغلب عليكم غلبة شديدة، وستنتشر شهرته من المشرق إلى المغرب. مكتوب في التوراة أن موسى عليه السلام قال لقومه بني إسرائيل: عندما يقترب موعد ميلاد النبي، فإن النجم المشهور المنير سيتحرك ويبدأ بالاهتزاز من مكانه، وذلك الوقت سيكون وقت ولادته صلى الله عليه وسلم. وبدأ نجم النبي صلى الله عليه وسلم بالتألق.